بسم الله الرحمن الرحيم. معانا النهارده صديق عزيز، احد المرضى. كان بيعاني من مشاكل في الشخير، اضطرابات النوم، توقف تنفسي اثناء النوم. كان عنده مشاكل كتير منها ارتفاع ضغط الدم. نحب نعرف تجربتك معانا ونشوف الامور كانت ماشيه ازاي من قبل كده. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا كنت أعاني من توقف تنفس أثناء النوم، وجيت للدكتور أسامة هنا، ما قصر ما شاء الله تبارك الله، شرح لي عن طريقة العملية اللي هي كانت بالتردد الحراري، فسوى لي العملية والحمد لله. الآن أنا كنت قبل العملية أعاني من الضغط، والآن الحمد لله بفضل الله ثم فضل الدكتور عمل لي العملية. من يوم بعد ما عمل لي العملية إلى الآن ما استخدمت حبوب ضغط ولا أي شيء الحمد لله. بالنسبه للمريض الحمد لله الامور بقت افضل. طبعا اكيد كان بيعاني من مشاكل كتير نتيجه الضغط اللي كان موجود عنده، توقف تنفسي اثناء النوم، الشخير. الحمد لله احنا عملنا كل ده عن طريق جهاز التردد الحراري بتقنيه جديده، عن طريق الكوبليشن كريبتولايسيس، وعملنا انتيرو بالاتوبلاستي، وعملنا بارشال يوفيلكتومي. الحمد لله كل ده كان نتائجه ممتازه، وان شاء الله المريض يستفيد معانا، والمرضى برضو اللي عندهم نفس المشاكل او بيعانوا من نفس الموضوع ويكون معاهم ارتفاع في ضغط الدم، ممكن الحمد لله الامور تستقر باذن الله. والحمد لله عملت العملية والحمد لله بالتقنية الجديدة. الحمد لله الحمد لله ما في ألم، ما في أي حاجة. هي كلها فترة كانت 3 أيام كان في ألم بس حق خياطة، حق شد سقف الحلق، والحمد لله الأمور كلها تمام. ان شاء الله يكون بالتوفيق باذن الله، وتوفيق لكل مرضانا، وشكرا جزيلا. ثانك يو.